قلت له يابا انت ايش كم طفل عندك؟ احنا 12 واحد. شنو 12 واحد؟ 12 طفل. شاقي. اي والله. صدق انتوا 12 اخو واخو؟ ست ولد وست بنات. من نفس الام لو متزوجة اثنين؟ نفس الام. لا. اكبر واحد بيكم ايش قد عمره؟ صفاء. 2006. احنا جايين بالسرعة حبيبتي من 2006 2023. عيني بعينك، حلوة الحياة وانت عندك 12 طفل. الف الحمد لله والنعم بالله، بس هواية. ايه والله. وشوية يعني لهم كمليها يعني على لا هو فريقها هي زيادة. سي يعني لا ام قاعد 6 ب26. على الله عافيها. والنعم بالله. شلون ملحق؟ هو اذا يريد يبوس واحد واحد بيكم يخلص النهار. ايه عافية. اذا يريد يجيب لكم شيء على هيجي حكاية حكاية يخلص. ايه ها هي. مراهميها. شي يلا عليك صار عندي. يعني يومكم شلون يمشي والبيت فيه 12 طفل؟ بالدفرة الصايرة.